أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد من الفيديوهات اللي احنا بنطرحها على القناة في موضوع الصيانة. قبل كده كنت طرحت فيديوهات عن المحركات الكهربائية وشرحت فيها فكرة عمل المحرك وازاي بنوصله بالتيار وازاي نعرف إذا كان محروق أو مش محروق. فدي حاجة مش جديدة، احنا بالفعل بنطرح فيديوهات من فترة عن الكلام ده كله. النهارده بقى جايب لكم فيديو جديد وفيديو ممتع جدا هنستفاد منه كلنا إن شاء الله، ألا وهو كيفية تركيب جير بوكس غسالة نص أوتوماتيك. هنجيب غسالة نص أوتوماتيك وهنفكها قدام حضراتكم هنا زي ما انتم شايفين في الأوضة دي، في النظف كده بعيد عن الورشة تحت. أنا سبت الورشة خالص عشان الورشة وعشان الكركبة اللي تحت، وجيت في الأوضة اللي فاضية دي. هفك الغسالة قدام حضراتكم دلوقتي وهنتعرف عليها قطعة قطعة وجزء جزء، ونشوف ازاي نفك الجير بوكس القديم ونركب مكانه الجير بوكس الجديد. كل حاجة تبقى تمام. يلا بقى انزل حط اللايك بتاعك واشترك في القناه لو لسه ما اشتركتش، وشارك الفيديو ده مع كل الناس اللي تحبهم ان يوصل لهم المعلومات القيمه اللي احنا هنقدمها النهارده. انتظرونا. على فكره انا هنزل تحت اشيل الغساله على كتفي كده واطلع بيها فوق هنا علشان اجيبها هنا في الاوضه الصغيره دي وابدا افكها، وواحده واحده ونشوف ازاي بقى هنعمل الشغل بتاعنا. لو انت شايف كل المجهود ده يستاهل ان انت تضيف لايك للفيديو وتشترك في القناه. يلا بقى ما تبخلش عننا باللايك. ننتقل على طريق اهي على كتف اهي. عارف ان في ناس هتقول ان انا ما شفتهاش على كتف، لكن اهي. اهلا بكم اعزائنا المشاهدين مره تانية. دلوقتي بقى هنبدا نتعرف على الغساله كمكونات، اجزاء الغساله يعني، وبعدين نشوف بقى هنعمل ايه في موضوع الجرابوكس. اول حاجه عندنا ده حوض الغسيل زي ما احنا شايفين، تحت هنا المروحه اهيت بنملاها ميه ونحط فيها الهدوم ونبدا بقى نشغل من هنا. ادي الزرار اهوت بتاع التشغيل اللي هو بيبقى التايمر، والتايمر ده كلنا عارفين ان هو بيتحكم في تشغيل المحرك بتاع الغساله بالدوران في ناحيه في الاتجاهين، بيشتغل فتره يمين وفتره شمال. وده الزرار ده اللي هو بتاع الايه، اوضاع الغسيل، او اللي هو بقى ايه الصرف. يعني هو كده حاليا صرف. لو حابين بقى بنحول لوضع التشغيل بنعمل كده، ده في حالة تشغيل عادي وده حالة التشغيل الخفيف. بعد كده ده الزرار بقى المخصص للمنشفة. نفتح كده الباب بتاع المنشفة، هنلاقي تحت هنا حوض التنشيف اهوت، وادي حلة التنشيف زي ما احنا شايفينها بتبقى حرة كده. المفروض تحت بيبقى فيه فرامل بتتحكم في موتورها، بس احنا بنتأكد بس واحنا اثناء ما بنشغل الغسالة لازم نقفلها كويس كده، وبعدين ننزل الباب ده. ده بالنسبة للمكونات من بره من هنا. لو جينا بقى من تحت كده نتعرف اكتر على المكونات بتاعت الغسالة. زي ما احنا شايفين اهوت، زي ما احنا شايفين كده اعزائنا المشاهدين، ادي الموتور وادي الجيربوكس تحت اهوت، وهنا المصفى بتاعت المية اهي، وهنا الموتور او المحرك بتاع المنشفة. تمام كده. وادي المجموعة بتاعت الكهرباء. كل اللي هنعمله دلوقتي ان احنا بقى ايه، هنيجي كده من جنب في جناب الغسالة كده، وهنيجي مايلينها على جنبها كده بحيث ان هي تبقى قدامي كده بالظبط. ونبدأ بقى نفك المسامير. عندنا هنا المسامير اهي، ولما نفك الاتنين دول في مسمارين تحت في المقابل، هنقلب الغسالة على الجنب التاني وهنفك التانيين. فانا هفك المسامير وهرجع لكم مرة تانية. نتأكد ان كل المسامير اتفكت، لان في مسامير بتبقى مستخبية زي ده، وفي مسامير بتبقى هنا، وفي مسامير بتبقى في الجنب هنا وهنا. تمام. ودلوقتي اعزائنا المشاهدين، وبعد ما فكينا المسامير كلها هنيجي بقى هنا للطاره بتاعه الموتور بتاع المنشفه. هنلاقي هنا ان الطاره دي مربوطه بمسمار ماسكه الايه، ماسكه العمود بتاع المنشفه، مروحه المنشفه. في مسمار هنا بنفكه عشان تبدا بقى ايه الغساله ترجع لورا كده زي ما احنا شايفين مع بعض. هترجع كده اهي، تنفصل من بعضها. شفنا ده العمود اهو اللي بكلمك عنه بتاع المنشفه، مروحه المنشفه، عمود مروحه المنشفه اهو. ونيجي هنا بقى فين، على الجيربوكس. تمام كده. الجيربوكس قدامك اهوت. عندك بقى المسامير اهي اللي هي رابطه الجيربوكس في الغساله من تحت. هتفك المسامير بس اللي هي رابطه الجيربوكس في الغساله من تحت. هفك الاربع مسامير وهرجع لكم مره تانيه. فكينا المسامير بتاعت الجيربوكس، هنروح بسرعه كده نداخل بقى الحله بتاعت الغسيل. ايوه، هنا كده في حله الغسيل هنلاقي هنا في جلد اهي نشيلها كده
هنلاقي جوه مسمار تحت اهوت، هنفكه بس عشان خاطر ايه نطلع بقى المروحة ونسحب الجيربوكس من الجنب التانية. تحت المروحة دي لفوق كده اهي زي ما احنا شايفين، ادي طلعت الريشة اهي تمام. ادي ريشة المروحة طلعناها على جنب اهي، خليها هنا على جنب كده. ونيجي بقى دلوقتي ادي الجيربوكس قدامنا اهو، ده العمود بتاع الجيربوكس اللي بيركب عليه الريشة بتاع المروحة. هنيجي بقى من هنا كده، هنيجي بقى من تحت من هنا كده. كل اللي هنعمله دلوقتي هنسحب بس كده. طبعا انا فكيت المسامير كلها، هنسحب. بمجرد ما نسحب كده هتطلع معايا الجيربوكس زي ما احنا شايفين. اصبح دلوقتي الجيربوكس بره اهوت، وادي اللي الغسالة دلوقتي ايه فاضية وجاهزة ان احنا نركب الجيربوكس الجديد. ودلوقتي اعزائي المشاهدين الجيربوكس اهوت ركبناه، نفتحه مع بعض قدامكم دلوقتي ونشوف بقى ايه مكوناته. هو بيبقى عبارة عن قطعتين زي ما احنا شايفين، ادي الطارة اللي بيركب عليها السير، وادي الجيربوكس نفسه اللي هو بقى ايه مسؤول عن الحركة. بنركبهم كده في بعض، وبيبقى فيه هنا ايه مسمار غفير اهو، مسمار ده كده بيركب هنا. تمام. ادي الجيربوكس ده اللي هو القديم نفس النوعية، لازم يكون نفس النوعية ومن عند حد موثوق عشان تكون حاجة نظيفة، ما يبقاش حاجة أي كلام وتبوظ بسرعة. ودلوقتي بقى أهم شيء بقى في المواد كله إن بيبقى هنا فيه الجوان ده، السيل ده نتأكد إن هو موجود عشان خاطر لما نركب يبقى مفيش أي مشكلة. في حاجة بس بسيطة كده حابب أنوه عنها. أنت دلوقتي لما بتجيب الجيربوكس الجديد، أدي الكاوتشة أهي، الكاوتشة دي المفروض تركب هنا كده زي القديمة. شفت القديم؟ دي كانت راكبة كده تمام كده. أنت بتعمل إيه بقى عشان خاطر تضمن إن هو ما يجيبش مية ساعة ما تركبه؟ تحط الجديدة دي تمام، وبتيجي مجهز كمان من القديمة دي، تيجي مجهز كمان جوان، تعمل جوان أو اتنين على قد ما إيه الجيربوكس ياخد معاك. لو خد الاتنين تركبهم، لو خد واحدة بس تركبها. كده أهو. أصبح أنت كده المسافة عندك زادت قد إيه؟ زادت حوالي 2 مللي أو حاجة أو أقل شوية صغيرين. كده هتضمن إن أنت لما تركبه في مكانه يبقى مظبوط ومش هيجيب منك مية إن شاء الله. وبالنسبة أعزائنا المشاهدين للاتجاه الصحيح للجيربوكس بيكون كده زي ما احنا شايفين. ادي الطارة بتبقى راكبة في المربع اللي هو فوق في الربع الفوقاني تمام، بتركب بنفس الطريقة كده تمام. في حاجة تانية حابب انوه عليها، ان احنا نتأكد بس ان المسمار القديم، يعني هنبص على السن بس فنتأكد ان المسمار القديم هو نفس سن اللي بتاع الجيربوكس تمام، يكون نفس السن، ونتأكد ان هو بيربط بكل سهولة كده. حاجة تانية هنجيب الريشة بتاعت المروحة ونتأكد تمام برضو ان هي نفس السن. تيجي تحطها كده من قبل ما تركبها في الغسالة، قبل ما تركب الجيربوكس بص كده تتأكد ان هو نفس السن، تتأكد انها نزلت كده واهو جاهز على رباط المسمار تمام. طبعا انت مش هتربط المسمار دلوقتي، انت هتربط المسمار لما نركب الجيربوكس. ودلوقتي اعزائنا المشاهدين نتأكد بقى ان الجوانات مظبوطة، نتأكد ان هو في مكانه ونربط بقى المسامير بتاعته. ونطمن ان الجيربوكس ما تجيبش ميه من تحت. نبص كده، انا وقفنا الغسالة اهوت قعدناها على القعاد بتاعتها،
ونبص بقى نتأكد كده إن إحنا ركبنا كل حاجة زي ما كانت. نتأكد إن الأكس بتاع المروحة بتاعة المنشفة نازلة في الطارة بتاعتها أهي، الطارة بتاعة الموتور أهي، وهنا الطارة بتاعة الجيربوكس قصاد الطارة بتاعة الموتور، الاتنين مستنطرين مع بعض تمام. وباقي إن إحنا نركب السير ونربط المسمار اللي هناك ده ونجرب بس المية الأول. أنا قبل كل ده عايز أجرب إن المية أهي الحلة قدامنا هنا نملاها مية، نحط فيها شوية المية كده وننتظر بقى نبص نشوف إيه، أي خرر ولا الدنيا تمام. طبعا انا هفصل دلوقتي وبعد فترة كده هشوف بقى لو ما جابتش مية اقفلها ونشوف مع بعض بقى ايه تقفيل الغسالة. ودي اول فائدة معانا اعزائي المشاهدين من الاختبار بالمية. زي ما انتم ملاحظين أنا دلوقتي اكتشفت ان الصرف بيجيب مية، الجلدة بتاعت الصرف بتسرب المية والمية نازلة اهي. المسمار ده نقرط عليه هنا، نربط على المسمار ده كويس، نربط على المسمار بتاع هنا المنشفة كويس، نربط على المسمار المنشفة كويس، ونبص هنا نفك المصفى كده ونبص عليها نشوف ايه اللي نخليها بتسرب مية. الأول هنشوفها سليمة ولا لأ، لو لقيناها سليمة يبقى مفيش كلام، نخليها زي ما هي، يبقى أكيد هتلاقي حاجة تحت هنا تمام. في حتة سلكة اهي، طبعا السلكة ديت مشكلة كبيرة ليه؟ لأن هي بتعلق الكاوتشة ومتخليهاش تقفل تحت المية، فاحنا هنرميها نتأكد إن مفيش حاجة تانية ونقفل بقى ايه على الكاوتشة ديت سليمة مفيهاش أي مشاكل. هنركبها تاني، ربطها كويس كده، اتأكد إن أنا ربطها كويس مش هتحصلش أي تسريب، وبعدين نبص بقى على السير، فضل السير نجمعه ويبقى كده ايه انتهينا من الغسالة في المسمارين اللي باقيين دول، ويبقى كده كله 100. ادي السير اهو، نركب السير كده اهو اهو، وكده ركبنا السير واتأكدنا من المسمار وبصينا على الصرف تمام كده، وبصينا اتأكدنا على الجيربوكس ان هو 100. هنجيب بقى الظهر اهو، الظهر بتاع الغسالة ونقفلها كده. انا بالنسبة لي كده انتهيت، وانت بالنسبة لك كده شايف كل حاجة اهو، كل حاجة تمام. فاضل هنا بس المروحة اهي، المروحة بتاعت الغسيل بقى، وادي المسمار اعزائنا المشاهدين اهوت، ننزله مكانه كده، وبعد كده نربطه كويس. المروحة بتلف، تيجي بقى تجيب انت الغطا بتاعها كده وتركبه مكانه، وده مهم لان هو بيمنع المية عن المسمار، والمسمار طبعا لو بقى في المية هيصدي. وبس كده اعزائنا المشاهدين احنا كده انتهينا من تقفيل الغسالة. نجرب بقى ونشوفها تمام. هو كده ما اشتغلتش على طول لان انا كده على وضع الصرف، لازم اعمل وضع تشغيل زي ما احنا شايفين ان شاء الله شغاله زي الفل تمام. هي طبيعي طبعا بتشتغل يمين وشمال، ده عشان التايمر بتاعها زي ما قلنا في البدايه. وبكده اعزائنا المشاهدين نكون انتهينا وطمنا على الغساله ان هي بقت تمام. تقدر بقى تشترك الفيديو مع اصدقائك وتضيف اللايك الجميل، وما تنساش تشترك في القناه عشان يوصلك فيديوهاتنا اول باول. لو حابب تستفسر عن اي حاجه سيب لنا تعليق في الاسفل هنرد عليك، لو الموضوع يستدعي فيديو هنصمم فيديو وننشره على القناه علشان الكل يستفاد. في الختام شكرا لكم والى اللقاء.